بهيك حالة لازم تعلن درجة الطوارئ القصوى عشان يفضوا لك المجال الجوي. اي مجال جوي انت الثاني يزم هذا كثير عليه باص بريجه. يا دولة الرئيس، الرحلة اللي عم بتقودها لوين؟ انا بقول لك للهاوية. بالعكس، إلى بر الأمان، بس طويلة وبتطلع الروح. طويلة زي روحك يا حبيبي. مش بقول لك بده يدهورنا يزم قسما بالله غير يطلع بروحنا الرزاز. مشان الله يزم مشان الله. طب يا دولة الكابتن، فينا نعرف شو نوع العطل اللي بالطيارة؟ خربانة مهوربة. يا دلي عليكن. قوم يا خيي قوم انفود بريشك. يزم هم خلوا لنا ريش، قسما بالله نتفونا نتف. يا كابتن عمر، بمون عليك تفرغ الحمولة وتعمل هبوط اضطراري بلا ما يروح فيها الشعب دملكي. لا يمكن، ستستمر الرحلة وإلا سندفع الثمن غاليا. يا حبيبي مش بقول لك بده يدهورنا زي اللي قبله. عبد الله نسور في عهده الميمون ما شاء الله عليه، الله يسهل عليه، شو قال؟ قال إذا لم ترتفع الأسعار سيهبط الدينار. ما شاء الله لبسنا 6 مليار مديونية. هاني الملقي شو قال؟ إذا لم يرتفع الدعم عن الخبز سيزيد العجز، وإذا لم نقر قانون الضريبة مفيش رواتب الشهر الجاي. لبسنا 2.5 مليار زيادة في عهده الميمون مديونية. الأخ هون شو بقول لك يا أستاذ جورج؟ بقول إذا ما أقرينا الضريبة راح ندفع الثمن غالي. يزم هو ظل شيء، يزم هبلتونا، حرام عليكم يزم حرام. يا خيي إن شاء الله ما تصلحت لا أنتي ولا هو. عرفتوني مهنة الإعلام وعرفتوني فكرة البرنامج. قال المسامح كريم قال اطلع لي من البرنامج، أنا اعتزلت الإعلام، نزلوا هالقاطع.